تخلصوا الدروس الجاي. العام الجاي مولوديه، العام مولوديه العام الجاي خلصوا الدروس باش العام الجاي نلعبوا على ال titre. على العام الجاي ولا ما لعبناش، قال لنا التجربة تاع العام اللي فات والسنة الاخرى مولوديه، وحنا راهم يتمسخروا بينا الناس ورانا نصرفوا، وراه تدي اربع شعب، تدي جيش يروحوا كاع déplacement مروك. للمغرب، وخلي تسيير تم كيف بلا ما نقولوها، ما عارفين كانت الامور تماتيك وين كان كيف مشات تنجان ركونا. احنا نقولوا عيينا من خطرات، تقول والله ما واش انا نديرو هنا في هذه الجزائر، لان responsable تاع هاد ال club هادو، les responsables تاع الشركة هادو، علاش راهم يديروا؟ يعني est-ce que يحبوا يمروا مولوديا؟ est-ce que ما يحب هذا الفريق؟ est-ce que يا ودي راه مسير فيه داير الهاوية مولوديا منا، مولوديا راهي رايحة والناس مازالها كيف كيف. عيب، شفت في la délégation شخص او زوج، عيب عيب، c'est une honte، ça ne représente المولود. انا en tous les cas تريبريزونتينيش هذا المولود بهاد الاشخاص، ما لازمش يكونوا. كانوا في البعث. كانوا في البعث، عيب. ماشي supporteurs ما نومهمش. هاد comité راحوا 10 ولا راح واحد ما يهمنيش، revient responsable du club de mettre la liste. بصح او اثنين عيب يكون. يا بركات بركات، حشمنا حشمنا حشمنا. نحبوا نديروا دوكاتيك، هذا grand club، هذا club تاريخ، عنده كل شيء، minimum de respect يا ناس. واش تسيروا؟ سقسيو، ما تجي ما تحطولناش حاج موسى، الحاج موسى، الحاج حاج موسى، نقعد ندوروا ونقولوا بركات. يعني تعطوا la saison هذه pour المولود c'est une saison ratée، ولا يعني يركزوا على البطولة ولا قراو كبير شوية في البطولة؟ شوف، يركزوا على البطوله، واجب عليهم يسيروا يركزوا على البطوله. صح. واش là où il faut. العام الجاي. العام الجاي مولودية. صح. نروحوا العام الجاي. خلينا التصريحات ومع نولي لك محمد، نستمع لما قاله النغيز بعد المواجهه. بالطبع بالطبع.